الدراري د لابان، اجيوا شوفوا لي هذا الشيء هذا اللي كيدير هذا السيد هذا. ما فهمتش انا كيفاش، علاش خوا هذا الشويه هذا وعاود تنوى معاه الحال، هو يعاود هبط ورجع طلع فوق منه، علاش؟ الله اعلم. شرحوا لينا هذا الشيء هذا شنو كيصنع لنا هذا السيد هذا. ها هو عاود تاني غادي بدا تيخوي. واش غلط زعما؟ كان بغى يخوي في شي بلاصة اخرى ولا؟ انا راه صحاب لابان كنعترف بهم، راه هما الشيافر ديال بصح. عندك البورتشار لابان، هادو هما اللهم بارك. ونشوفوا هذا السيد هذا تا هو، واخا عندكم ال risque الدراري، كنتمنى بنادم لا تلاقي يديه ودخلت ليه الحرفة مزيان وصور مصيرف يبدل يمشي لمحسن. هذا هو الطلب ديالي اللي كنقول لكم انا ديما، حيت هادشي فيه ال risque شويه. شوف دابا بحال هذا هز هذيك 50 طون فوق منه تبارك الله، وما بغاش يتخوى، داك الشيء كيبقى لاصق الفوق. انا دوزت هذا الشيء هذا، دوزته في ال huit-quatre، كنت ما كنخويش شي chaffaillage كيبقى لاصق حتى كيغفر الله الذنوب. la panne ديال الرموك طويلة صاحبي، وكيبان لك هذاك الشيء كيبقى الكاميو لتحت خفيف، وهذيك 50 طون فوق منك تكا هكا ولا هكا، راه الله يحد السلامة وصافي، والله الله يحد الباس. بقى لاصق ليه هذاك الشيء تما. دابا الا بغى غير يزيد شوية لقدام غادي يتحرك la panne. كان هنا.